تغرق الدنيا زوال فالغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال فردوس الرحمن ظلال. إخواني في الله، فإن من أعظم المصائب التي ابتلي بها بعض المسلمون اليوم التهاون بالصلاة. ودي تكبرات وندموج بالله سبحانه وتعالى فكاد يتوسن دقيقوች በጣም አሳሳቢ ሆነ በአሁን ሰዓት ከፊል ሙስሊሞች የወደቁበት ከፊል ሙስሊሞች የተዘናጉበት ነገር التهاون بالصلاة كصلاة مزناقات كصلاة تأخير الصلاة عن وقتها صلاة كوقتها ما سلف مالتني. إخواني في الله، يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، أي مفروضا وقته. الله سبحانه وتعالى إن الصلاة كانت على المؤمنين، صلاة إلى الله سبحانه وتعالى كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، بمؤمنات إلى الله سبحانه وتعالى بمؤمنات إلى الله سبحانه وتعالى كتابا موقوتا، يتدنقق هنا إلى الله سبحانه وتعالى وقت يتوسن اللاتنا إلى الله سبحانه وتعالى. إخواني في الله، فالأسف ينادي المؤذن وهو في تجارته أو في هاتفه أو في نومه. በጣም የሚያሳዝነው በአሁን ሰዓት ሸባቦች የተፈተኑበት ነገር፣ በአሁን ሰዓት ሙስሊሞች የተዘናጉበት ነገር حي على الصلاة حي على الفلاح ወደ ሰላት ኑ ይላል ሙአዚኑ፣ ወደ ፈላህ ነጃ የምትወጡበት መንገድ ኑ ይላል ሙአዚኑ። ላኪን አሳዛኙ ምንድነው? አብዛኛው ሸባብ አብዛኛው ወጣት شغلوا بالمسلسلات والأفلام، شغلوا بكرة القدم الذي لا نفع لهم في الدنيا والآخرة. ምንም በማይጠቅማቸው ነገር፣ ምንም ለዱንያቸውም ለአኺራቸውም በማይፈይዳላቸው ነገር ከሰላታቸው ይዘናጋሉ። የማይጠቅማቸው ስልክ ላይ ይደቀናሉ፣ ወይም ደግሞ እንቅልፋቸው ላይ ሊሆን ይችላሉ። فيا سبحان الله. إخواني في الله، سمعت قصة عجيبة أذكر لكم عبرة لمن يتهاون عن الصلاة. دخل أمريكي إلى مسجون من المسلمين، فقال المسجون: والله سينصرنا، والله سنهزمكم. فقال أمريكي: نعم ستنصرون، نعم تهزموننا، لكن متى النصر يا عباد الله؟ لكن متى؟ لما يملأ المساجد في سائر الأوقات بالمسلمين كما تملأ المساجد في يوم الجمعة. በጣም ትልቅ የሆነ አስገራሚ የሆነ ታሪክ አለ። አንድ አሜሪካ የሆነ አካል ሙስሊሞች ወደ ታሰሩበት እስር ቤት ገባ። ከነሱም ከታሰሩት ሙስሊሞች ውስጥ አንዱ ተነሳና والله سينصرنا، الله سبحانه وتعالى ድል ይሰጠናል፣ الله سبحانه وتعالى እናንተ ላይ ይነስረናል፣ سنهزمكم። ይህንን በማለት አቀረበለት ይህን ንግግር። والله تكلم بكلام عجيب، በጣም አስገራሚ የሆነ ንግግር ተናገረ። فقال: نعم تنصرون، نعم تهزموننا، ትነሰራላችሁ፣ ነስርን ታገኛላችሁ፣ እኛ ላይ ድልን ታገኛላችሁ። መቼ አለ? መች ነው ነስሩ? መች ነው ሙስሊሞች የሚነሰሩት? መች ነው ሙስሊሞች ልዕቅናን የሚያገኙት? لما يملأ المساجد في سائر الأوقات، መስጂዶች በሁሉም ሰላት ላይ
በሁሉም አውቃት ላይ በሙስሊሞች ሲሞላ ነው አለ። በሰጋጆች ሲጨናነቅ ነው አለ። كما تملأ المساجد في سائر الأوقات كما تملأ المساجد في يوم الجمعة لك مسلموች ጁምዓ ላይ ተሰባስበው መስጂድ ተጨናንቀው እንደሚሰግዱት የዛን ቀን ነው ለእቅናን የምታገኙት በማለት ተናገረ ማለት ነው። ኢኽዋኒ ፊላህ بالله ما ألهاك عن الجماعة بالله ما ألهاك عن الصلاة بالله ما ألهاك عن طاعة الله عز وجل እንዴት ከሰላት ትዘናጋል? እንዴት ከጀማዓ ትዘናጋል? እንዴት ከአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ትእዛዝ ከአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ አምር እንዴት ትዘናጋል? إخواني في الله أن هذه الحياة الدنيا ستمضي أن المال الذي تجمعه سيذهب وسيفنى أن صاحب الذي تحبه وتجله سيفارقك وسيبقى معك صلاتك وعملك እቺ ዱንያ እኮ ትጠፋለች እቺ ዱንያ ትሄዳለች እንዲሁም የምታከማቸው ገንዘብ ለዱንያ የምትራራጥላት ለገንዘብ ብለህ ሰላትህን ተአኺር የምታደርገው ይጠፋል ትተው ነው የምትሄደው والصاحب الذي تجله وتحبه የምትወደው ወንድምህን ኩትተህ ነው የምትሄደው لكن هل ترحل هل تزودت سنكن يزهل ليوم القيامة تسنكهل بل كامن سرع أسلفهل سل نفسك يا عبد الله راسهن طيق تساسب راسهن أول ما يحاسب العبد يوم القيامة صلاته فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله الله سبحانه وتعالى يوم القيامة مجمر يمي تساسب صلاتهن بس تكل سجدهل تأخير على دركم الله سبحانه وتعالى يطيقها فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله صلاتك تبلاش خلاص إلى النار ودساتنا وإما إن صلحت عملك فمأواك الجنة ملكام سراك صلاتك تستكاكلك صلاتي أمارك هنا الله سبحانه وتعالى جنة ينفق عن مالك علينا بالصلاة يا أخوان صلاة اللي نتناكر كلاتشنم تكسير اللبن كلاتشنم قدلات اللبن لكن للناس شاش اللي يتقبوا الله سبحانه وتعالى خير عندي قطمه بيتسابه لي جنزبه لي رزقه لي بركة متفلك هنا عليك بالصلاة عليك بالمحافظة عليها تتواب صلاتها يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين صلاة تتبابك إلى الله سبحانه وتعالى بصلاة دات تزنق إلى الله سبحانه وتعالى خصوصا والصلاة الوسطى صلاة الوسطى يتبالج صلاة لي أن دات تزنق إلى الله سبحانه وتعالى إخواني في الله أن تارك الصلاة هو كفر هو كافر صلاة يتوسو أوقو عند صلاة يتوي هنا أكال كسل من يودان كما رواه الترمذي عن عبد الله بن شقيق رضي الله عنه قال كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون من الأعمال تركه كفر إلا الصلاة يا نبي عليه الصلاة والسلام بالدروج كسرى متون عند سرى متون كفرنا ولا أي ملكتهم إلا الصلاة كصلاة وجيب مالت يتعلق صحابي النجار المالهم إخواني في الله أن تارك الصلاة وهو مخلد في النار صلاة يتوانا أكال عندما يتاوقوا جهنم له مأوى منور مالتهم يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين
الله تبارك وتعالى سلنزا يجنة سوي سيناجر في جنات يتساءلون جنة لا يتأيقالوا إلى الله سبحانه وتعالى عن ماذا؟ سلام دنا يتأيقون عن المجرمين سلنزا مجرموج سلنزا مشركوج دنيا لي سلام يسجدوت دنيا لي كصلاة كم يزناقوت سلنسوا يتأيقالوا إلى الله سبحانه وتعالى ما سلككم في سقر سقر يتبالو جهنم لي من دنيا سقباتوا إلى فيقولون قالوا لم نكن من المصلين كسجاجوش النبرنا دنيا لينا لاقت نبر دنيا ناس بلتن نبر لا دنيا نرارات نبر دنيا يلو نبر يوم زي حياة اللي مالتنا قل ما ترشاتي يوم القيامة لي جزاتشو أسات هنا مالتنا قالوا لم نكن من المصلين كسجاجوش النبرنا ولم نكن نطعم المسكين عندهم دمو كم يمجوت النبرنا ميلال الله سبحانه وتعالى إخواني في الله أن تارك الصلاة لا يغسل ولا يكفن ولا يدفن في مقابر المسلمين ولا يصلى عليه عندما يتاوقوا عند صلاتي تيونا هكا أوكو كافر نو أي كفنم أي سجدبتم عندهم يا مسلمون مقبر علي أي كبر مالهم ይህ ነገር እንዳይደርስብን አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላ የውመል ቂያማ እንዲያከብረን ከፈለግን አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላ የውመል ቂያማ ላይ ደረጃችን ከፍ እንዲያረግን ከፈለግን علينا بالمحافظة على الصلوات فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين هم على صلاتهم دائمون ومن الذين هم على صلاتهم يحافظون فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن إذا أعطي شكر وإذا ابتلي صبر وإذا أذنب استغفر فإن هؤلاء الثلاثة عنوان السعادة والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خير